إنها العاصمة الأمريكية واشنطن، ولكن تطل علينا على غير عاداتها. فمنذ عدة أيام وبفعل العواصف الثلجية تحولت طرقاتها إلى ثوب عرس أبيض، وشلت الحياة فيها بكل أشكالها. إنها أكبر عاصفة تضرب البلاد، تشبه العاصفة التي ضربت مدينة بوسطن عام 79. Now I have a question to ask you as you're shoveling. Yeah, you know? I'm shoveling your way. Right. That's good. Good job, isn't it? Yes, excellent job. One in box, please. Right. المتطوعون لم يتوقفوا عن العمل، ونراهم هنا يسابقون الزمن للتخلص من طبقات الثلج التي تراكمت في كل مكان، والتي بلغ سمكها نحو 70 سنتيمترا في أقوى عاصفة شهدتها واشنطن منذ مطلع القرن الماضي. نحاول منذ أيام التخلص من الثلوج المتراكمة بقدر الإمكان. أما إذا سألتني عن العاصفة الجديدة فأنا متعب جدا، ولكن يجب أن نتغلب عليها. بالنسبة لي لم تؤثر هذه العاصفة علي، لقد بقيت في المنزل، وبلدية واشنطن قامت بأعمال جيدة في تنظيف الشوارع، لكن أخي يسكن في منطقة أخرى وقد فقد التيار الكهربائي لمدة يوم كامل. أما المستفيد الأكبر في هذه العواصف فهم الأطفال. فبعدما أغلقت الطرقات المؤدية إلى دوائر الحكومية والمدارس، أعلنت الحكومة الأمريكية أيام الاثنين والثلاثاء والأربعاء عطلة رسمية، ما خلق جوا مفرحا لدى الأطفال لكي يعبروا عن طاقتهم بالتزحلق على الثلج. ولكن أين؟ أمام مبنى الكونغرس. لقد جئنا هنا أمام الكونغرس للتزحلق، ولكن الشرطة منعتنا، إذن يجب علينا أن نبحث عن مكان آخر. أعتقد يجب أن يغلقوا المدارس لمدة شهر، هذا هو اقتراحي. أنا أعمل في دائرة حكومية، قالوا لنا أنها عطلة رسمية، لا أعلم ما الذي علينا فعله، سنكتشف في الأيام المقبلة. لقد ذهبت للتزلج أمام الكونغرس، ولكن رجال الشرطة منعونا من التزحلق. وللأسف باءت المحاولات بالفشل بالنسبة للأطفال، ولكنهم لم ييأسوا، فقد قرروا أن يبحثوا عن مكان آخر للتزحلق، وأنا معهم أيضا. مشاهدينا، بعدما منعنا أنا وأصدقائي من التزحلق أمام مبنى الكونغرس، جئنا إلى هنا لنتزحلق من هذا المكان العالي ونحقق مبتغانا. Are you ready guys? Let's go!